أصحاب الجنة هم فيها خالدون أصحاب الجنة هم فيها خالدون إليك يا خير البرية السلام خديمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام في الآل والأصحاب ربنا سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام حسن المقام دونه كل مقام يا نور كل عابد صام مقام أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من حماك بالكلام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك ثايا ذا تمام أنت النبي والرسول والهمام بك انقياد الصالحين بالزمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصل احترام جاد لنا باق تعالى أمنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعام نويت شكره عليك بقلام وخيرها يا ذا جوامع الكلام هديتي خذ كرما بالانصرام يا قائدا لي من إلهك المرام تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبله حموت بعذاب تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبله حموت بعذاب يقول عبد الله هو أحمده قديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما شفي مذنب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا ثم الصلاة ثم الصلاة الله والسلام على الذي مني لا أقلام سيدنا شفيعنا المقدم إن الذي تذكر لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأهادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بالتكرار هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من العام خدمة تسر مشفعا به كفيت ماسر قدرت من رب المرايا خدمة لمن بداي كفاني خدمة أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعرايب وضرر أشكرها شكرا يجر زيدا
بشر ولا يجر نحوي كيدا حمدا وشكرا لا دما غرورا رب الورى وزهدها غرورا فقمت ناظما لذي المقدمة مسليا بها على من قدمه مرتديا كوني خديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأصلى ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام اصطفى نظما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني عذابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراغب في آجل كاجل من راغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل من راغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بائتا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا كفاني القادر والمقتدر ما حاضه من الغناء القدر كاف كفاني كل من أساء فرحت خير الخلق تفريحا يدوم أني له خل وحب وخديم يسر القدير ما تعسر